واخيرا ديلي جت مصر. النهارده هنتكلم على براند لسه داخل السوق المصري وداخل بمنافسه قويه جدا. يعني عايز اقول لك الايام اللي جايه هيزيح بعض البراندات التانيه من السوق بسبب ميزه بسيطه جدا، ان هو حس بالعميل عاوز ومحتاج ايه بالظبط، لان اسعار البرنترات والحبر اللي وفروها فعليا اقل بكتير من البراندات التانيه. ده غير ان في اخر الحلقه هقول لك على الميزه اللي شدتني فعليا واقنعتني ان لازم اتكلم على البراند ده. تعالوا بينا نرحب ونعرف بالتنين الصيني وهي ديلي، مش ديل، لا ديلي. سوق البرنترات في مصر الايام اللي جايه هيتغير. شركه ديلي داخله بقلب جامد ومش جايه تهزر، دي نازله منافسه مباشره، ومن وجهه نظري دخولها ايام دي السوق هيحل اكبر عقبه للعميل وهي الميزانيه. العميل ما بقاش حمل اسعار البرنترات اللي بقت مبالغ فيها. ديلي جايه تكسر القاعده دي وتقدم الحل الذكي اللي السوق كله مستنيه، وبصراحه انا كمان مستنيه. هم بداوا فعليا الايام اللي فاتت ينزلوا ويتوسعوا وينتشروا في كل المحافظات، وبقى عندهم اكتر من موزع في كل محافظه، ودخولهم مصر دلوقتي بتوكيل رسمي يعني ضمان حقيقي، ووفروا قطع الغيار وجميع الدعم اللي ممكن العميل يحتاجه. دي حاجه كويسه جدا تضمن ان العميل مش هيرمي فلوسه في حاجه مش معروفه. ده براند عالمي بمواصفات وجوده بتصدر لامريكا واوروبا، والوكيل المصري اللي هي شركه اول ان 1 جايباها عشان يوفروا بديل محترم وبسعر حنين. دي نبذه مختصره كده وسريعه عن ديلي. هم دلوقتي بدأوا باربع اصدارات من البرنترات الليزر. عندك اقل اصدار فيهم وهي الديلي البي ال 1820 دبليو، دي برينتر فقط، واللي زيها في اتش بي ال 111 دبليو. بس الفكره هنا انك لما تيجي تشتريها هتلاقي سعرها ارخص، وفي نفس الوقت حبرتها بتطبع لحد 1600 ورقه، وكمان سعر الحباره ارخص. يعني الديلي البي 1820 دبليو ارخص من الاتش بي ال 111 دبليو بحوالي 1500 جنيه. بعد كده نبدا بالفئه المتوسطه وهي الام ال 1820 دبليو، دي طباعه تصوير اسكانر، ودي اللي زيها في اتش بي ال 135 دبليو. وسعر البرينتر الام ل 1820 دبليو ارخص من اتش بي ال 135 دبليو بحوالي 1500 جنيه. وبعد كده نيجي للاصدار الجوكر اللي فيه معظم واغلب الوظائف والامكانيات اللي الناس بتبحث عليها، وهي الام ال 2000 دي ان دبليو اس، دي طباعه وتصوير وسكانر وبتطبع وتصور على الوجهين اوتوماتيك. ودي اللي زيها في اتش بي وكانون الاتش بي ال 236 دي دبليو والكانون الام اف 272 دي دبليو، بس سعرها ارخص منهم بحوالي 3000 جنيه. وعندنا هنا اعلى فئه من ديلي وهي ال 2500 الاي دي ان دبليو، دي طباعه وتصوير وسكانر وكل حاجه فيها وش ودار، وكمان فيها جهاز فيدار. واللي زيها في اتش بي وكانون الاتش بي ال 236 الاس دي دبليو والكانون الام اف 275 دي دبليو، وارخص منهم بحوالي 3000 جنيه. وعلى فكره الاربع اصدارات بيطبعوا من الموبايل، وهنتكلم على تفاصيل التفاصيل في الحلقات اللي جايه، وهنعرف مع بعض عن كل اصدار بيشتغل ازاي، وكمان ازاي نستخدم جميع الوظائف. طب دلوقتي ايه الميزه اللي خلتني اغامر واتكلم على البراند اللي لسه نازل جديد ده، وهي الحباره. طبعا احنا متعودين في اي براند ان الحباره لما تخلص بتضطر تشتري حباره كوبي او بتعملها ريفيل اللي هي اعاده تعبئه، وفي الحاله دي انت فعليا خرجت بره الضمان، لان اي براند بيبقى عاوز انك تداوم على استخدام الاحبار الاصليه عشان تبقى جوه الضمان. لو تفتكر معايا في اول حلقه لما قلت لك ان الشركه دي حست ان العميل عاوز ومحتاج ايه بالظبط، انك هتقدر تعمل اعاده تعبئه وانت في بيتك وانت في مكانك وبدون ما تفك ولا مسمار وبدون ما تحتاج لفن يعمل لك الكلام ده. كل الموضوع ان هم عاملين فتحتين في الحباره، الفتحه اللي فوق دي اللي انت هتعبي منها الحبر، والفتحه اللي تحت دي اللي انت هتفرج منها العادم او الفايز، وهتبدا تركبها تاني وتكمل بيها شغل. ولا بقى اخدت الحباره ورحت بيها مشوار ودورت على حد يعمل لك تعبئه، لا، وانت في مكانك عبيت الحباره. كل الموضوع ان انت هتشتري ازازه حبر زي ما انتم شايفين كده. هي الحباره دي اللي موفرها ديلي، او ازازه الحبر دي اللي موفرها ديلي، اللي انت هتقدر تعبي بيها خرطوش الحبر اللي عندك، وهتقدر تعبيها بعد ما الحبر يخلص على طول، وهتلاقيها متوفره في التوكيل وعند الموزعين. طب ابو حميد ازازه الحبر دي اكيد غاليه، عايز اقول لك ان دي ثمنها 400 جنيه، الاوريجينال الاصليه عامله 400 جنيه. وازازه الحبر دي بتكفي كام ورقه؟ بتكفي معايا لحد 1600 ورقه، يعني كل مره هتشتريها وتعمل بيها اعاده تعبئه هتقعد معاك 1600 ورقه. وعلى فكره حركه اعاده الملو دي مش هتخرجك بره الضمان، ضمانك هيبقى ماشي عادي. طب دلوقتي يا ابو حميد بكام خرطوش الحبر اللي موجوده في كل اصدار؟ عندك البي ال 1820 والام 1820 هي نفس خرطوش سعر الاوريجينال الاصلي
990 جنيه، دي بتقعد معاك 1600 ورقه. وعندك هنا الام 2000 دي سعرها 1300 جنيه، بتكفي 4500 ورقه. وعندك هنا الام 2500 دي سعرها 1100، دي بتكفي ل 3500 ورقه. ودي اسعار خراطيش الحبر الاوريجينال الاصلي. عايز اقول لك ان اقل خراطيش حبر اصليه موجوده في كانون او اتش بي مش اقل من 2500 جنيه، وبيطبعوا كام؟ بيطبعوا معاك من 900 ورقه، كبيرها 1200 ورقه. لكن في ديلي اقل خرطوش حبر سعرها 990 جنيه وبتطبع معاك 1600 ورقه. يعني عشان ما توهكش وتفهم الموضوع ماشي ازاي، انت كل مره الحبر هيخلص منك هتشتري ازازه الحبر هتعبي منها، وبعد عدد ملوات كتير هتضطر انك تشتري خرطوش صيانه جديده، لان هي تعتبر من المستهلكات، يعني هتشتري واحده جديده ولما تخلص هتعمل لها اعاده ملو وهكذا. يعني انت مش كل مره هتشتري خرطوش صيانه، لا، كل مره ما الحبر يخلص هتشتري ازازه حبر ديلي الاوريجينال وتعبيها عادي وانت في مكانك، وبعد عدد ملوات كتير هتضطر انك تشتري خرطوش حبر، لان ديلي هنا بتقول لك عبي واشتغل وانت مطمن، وكمان ضمانك ساري. والحلقات اللي جايه هنتكلم على كل تفاصيل بكل اصدار بكل حباره، ازاي تعبي الحباره، ازاي تفرغ العادم، ازاي تغير الدرام والشريحه اللي لازم الامر. كده انتهينا من موضوع حلقه النهارده. مستني اي استفسار لكم بخصوص البرنترات الديلي. اشوفكم الحلقه اللي جايه على خير. سلام.